علاش ما صبرش حتى حيت هذاك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، وان شاء الله مازال غادي تصبر. واحد المره تعطلت الشتاء وعاودت تجاز، دابا كاع تقدر تجيب شهر 12 ان شاء الله، ولا تقدر تجيب 2023 ان شاء الله، غتكون سنه سعيده للبوناني وغتكون الشتاء ان شاء الله. الشتاء كتصب كل عام، غير هي عند ارتباط بتقوى العباد، الى اتقوا الله العباد حق تقاته كتنزل عليهم بركات من السماء. هذا هو الشتاء ديال العام اللي كطيح مثلا 10 طن كطيح كل سنه، لكن عندها كما قلت لك اولا عند ارتباط بتقوى العباد، الا كانوا العباد متقين كطيح الشتاء عبر الفصول في الاماكن اللي خصها تصب وتحصل لنا خصب. الا كانت تقوى العباد مدبدبه كتصب الشتاء في البحر او في الصحاري او دفعه واحده ياكلها وكيحصل قحط. الله يرحمنا، الله يجعل ربي يرحمنا برحمته يا ربي امين. راه كلشي مأزم، كلشي مأزم، ماشي الله يرحمنا وصافي. الله يرحمنا، هادشي اللي غنقدر نقول لك. الله يرحمنا، الله يجعل ربي يرحمنا برحمته. إن لا ما رحمنا سيدي ربي ما كاينش اللي غيرحمنا. كنتمناو الرحمه من عند سيدي ربي. الشتا مع الحروب مع كورونا مع الله يصوب، الله يهدينا، الله يهديهم علينا، الله يجعل ربي يهديهم علينا. هاد المسائل اللي كتشوف مثلا او نيفو ناسيونال في المغرب، كثر الفساد وكثر الزياده، وما بقاش ذاك الاسلام اللي كنعرف، ما بقاش ذاك الحب في الله، ولا الناس ماديين، نساو المسائل الربانيه والروحانيه، مشاو المسائل الدنيويه، وراه حول اخي الله سبحانه وتعالى راه غضب علينا غضبه لا يقع علينا عليه. هذا هو اللي غنقول لك صديقي، ونتمنى بعد هاد الناس يرجعوا شويه نفوسهم للخالق ويشوفوا المجتمع راه عايش في واحد الازمه اقتصاديه، حاولوا تمكنوا. هذا هو اللي غنقول اخر ما المناخ. هنا داك الثلج اللي كان شحال من عام ما دابش، هذا العام داب والارض كان سخونه. داك الثلج اللي كان شحال من عام ما داب مي داب صاب الارض سخونه، هذاك هو السبب ما طاحش الشتا. تبغى الله غصب ولا جا هذا العام صعيب على البشر كامل، راه جا صعيب العام كله. هو الغلاء، راه الغلاء ما حنا عبرنا شويه، ماشي نقولوا حسب واش الشتا ولا شي. الشتا كتبقى بحال الذاته بوحدها، كاين عندك لما صب الشتا كاين الناس كيتمحن في التجاره، كيتمحن في اي حاجه. وداك الشيء ديال نقولوا حنا الفساد، الفساد بعيد من الشتا. الفساد الله اللي كيشوف الفساد، البشر ما كيشوفش الفساد البشر. الله اللي بغى يعطينا الشتا راه يعطينا بلا فساد لا والو. راه السعوديات هي نقولوا حنا فيها فساد، كاع كلشي ما كاينش تما، كاين لا هنا لا في العالم كله، شتا قليله.